يا مسهل. يا ابني دي صابونة صابونة. فاصل لصيمة لازمة. معلش أنا عايز أفهم اللحن مش طالع ليه. في سبب. سمكة سمكة. شيلها. سمكة. أنا مش فاهم إيه اللي عاجبك فيه. اللي مش فيك. تسيبيني امبارح بعد الحفلة وتروحي معاه؟ كنت عاوزني اروح على عزيزة؟ مالها عزيزة؟ بعجلتين، لما تبقى باربعة ابقى تعالى كلمني. طول عمرك تنبهري بالجديد، لكن معلش أنا عصام. OWE. يعني ايه؟ معرفش. بكرة تقعدي 3 أيام عشان تقابليني كده. بس ربنا يكرمني واللحن يطلع من هنا أهو. أنا بسهلك فيها أهو. بتضحكي يا ميسة؟ احنا الأصل. بيتهوفن كان أصله إيه؟ تشاسكوفسكي كان أصله إيه؟ علي فيسكي، كل علي فيسكي كانوا كده. ممكن تجيب لي حاجة ساعة؟ ساعة؟ ايه ما عندكش فلوس؟ احنا مش بتوع فلوس، احنا بتوع مزيكا، شحاتين يعني. ما تروح مع انكل عصام. لا، وانا مالي؟ ماما قالت لي اقعد معاكي ما سبتيش. لازقه يا اختي لازقه. خد هات لنا لب نتسلى من عند الراجل اللي في اخر شارع السوق اللي جنب العجلاتي. ايوه بالظبط. وبالمره اذا كنت عايز تاجر لك عجله ولا بلاش، ماما قالت بس تجيب اللب الاول وبعدين تجيب العجله. ها طيب يلا. وحياتك يا ميسة ده جاء احمد قبل ما اجي. مفهوم. اتفضلي انت مع السلامة. سلمي لي على حسين. الله يسلمك. فضحتيني. كل ما تشوفي راجل في الميه تجري وراه وتعكسي. وايه يعني؟